والعيد ما يحلاش بلا بيهم، ساهلين ماهلين مقرمشين، كيجيو لذاذ ما تشبعوش منهم، والقرمشه كتبقى لمدة طويلة. غنحتاجو في واحد ال bol نص كيلو ديال الدقيق الابيض او 500 غرام، نص معلقه صغيرة ملح، كيس سكر فانيليا، و 4 غرام ديال خميره الحلوى او ما يعادل نص باكية خميره الحلوى. غنخلط النواشف وغادي نضيف معلقه كبيرة الخل، ربع كاس ديال المزهر، و كاس الا ربع ديال الزبدة مذوبه، وتكون شوية باردة يعني ما تكونش باقا سخونة. وهنا غادي نضيف الماء العادي ديال الروبيني. هاد الرغيفات ما فيهم لا بيض لا حليب وكيجيو لذاذ ما تشبعوش منهم. صافي غنبقى نجمعها هكا بيديا ونزيد الماء تدريجيا وانا كنجمع العجين. بالنسبة لكميه الماء على حسب النوعية ديال الدقيق اللي عندكم. كيف شفتوا كنوريكم كلشي بالمراحل حتى نحصلوا على عجين اللي ما تكونش رطبه بزاف وما تكونش قاصحة بزاف. بين وبين غنشدها غادي غير نجمعها هكا واحد تقريبا واحد دقيقة، نجمعها هكا في سطح العمل، وغادي نديرها في بلاستيكه ونحتفظ بها لمدة واحد 10 دقائق. هذا هو القوام ديال العجين، ما ديروهاش مرخوفه بزاف وما ديروهاش قاصحة بزاف. هنا من بعد ما دازت 10 دقائق العجينة كتكون رطبه، شوفوا بحال راها مدلوكه. غنقسمها على جوج، نقسمها جوج الكرات. هاد الكمية راه كتعطي كمية كبيرة ديال الرغيفه. غنغطي بالبلاستيك باش ما تكونش عندنا قشرة. صافي غادي ناخذ الكره الاولى، غنخليها تقريبا واحد 5 دقائق. غناخذ الكره الاولى وغندير النشا، ضروري من النشا، ونمرقوا به العجين بالاستعانه بالدلاك. نسرحوها مزيان، نحاولوا نعطيوها شكل ديال مستطيل اولا مربع، وهذا هو السمك ديالها، كتكون رقيقه. غنزيد النشا من الفوق مزيان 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 باش نحصلوا على التوريقه، ونخليو هذاك الجانب، نحاولوا نخليو الجانب الاخر اللي غنلاقيو فيه غنخليوه ما يكونش فيه النشا. صافي غنبقاو نلويو هكا شوية بشوية، حاولوا ما تزيروش التلويه وما ترخفوهاش عاوتاني بزاف، غير شوية بشوية. وهذاك الطرف اللي بقى غنديروه بواحد الفرشاه هنا شوية ديال الماء باش تلصق ليا العجين. ضروري ديروا الماء باش تلصق لكم العجين. نحاولوا نقرصوها هكا شوية، نضغطوا عليها. صافي وروليوها. ناخذ واحد السكين اللي يكون حاد، غندير غير صبع ونقطع صبع ونقطع صبع ونقطع. نكمل هكا صبع نقطع صبع نقطع. حاولوا ما ديروهاش غلظة بزاف، كتعطي كيف قلت لكم كمية كبيرة. صافي مباشرة ملي غادي نسالي تقطع غادي ناخذ واحد الدلاك وغادي ندلك هكا. حاولوا من الوسط، غادي نضغطوا عليها من الوسط الجوانب، من الوسط الجوانب. نكمل الكمية كلها اللي عندي. غندير شوية نشا الا حسيت بيه خاصني، شفتو من الوسط وكنمشي للجوانب. غنكمل الكمية كلها. حاولوا ديروا نشا مزيان باش ما تلصقش لكم. ومباشرة غنديروا الزيت يسخن مزيان. من بعد ما سخن الزيت مزيان غادي ندير فيه الوحدات ديالي ديال الرغيفات. غادي نحاول ناخذ واحد المعلقة ونبقى نخوي فوق منهم الزيت. واخا بلا ما تخوي فوق منهم الزيت راه كيتنفخوا، ونبقاو نقلبوا فيهم هكا حتى يتحمروا لنا ونحصلوا على داك اللون الذهبي. مازال غادي نديروا لهم العسل، يعني حاولوا ما تحمروهمش بزاف. هنا غادي نحيدهم وغنديرهم في واحد الشبكة يتسقطروا. بالنسبة للناس اللي حابين يغطسوهم في العسل ممكن تغطسوهم في العسل، انا غير دهنتهم بالعسل من الفوق. مثل الكمية كلها غادي ندفي شوية ديال العسل وغادي ندهن به الرغيفات ديالي. اللي بغى يدير فوق منه مثلا السكر بودره ممكن ترشوا فوق منه السكر بودره، كيبقى تزيين اختياري. غندير عليهم هكا انا شوية العسل وغادي نزينهم بشوية ديال الزنجلان، ندير عليهم العسل من الفوق ومن التحت. باش يجيو معسلين. الا بغيتو تطفيوهم في العسل مباشرة ملي تحيدوهم من المقله مباشرة غتطفيوهم في العسل كيف كنديروا للشباكيه وباقي المعسلات. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى اقتراح اليوم كنا الاعجاب ديالكم. ولا عجبتكم الوصفة اخواتي ما تبخلوش بالضغط على زر like، partage مع احبابكم وصحابكم. بسلامه عليكم.